بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار